ازيكم يا شباب، ايه الاخبار؟ في الفيديو ده هوريكم ازاي تغيروا شكل الملف من الشكل العادي التقليدي ده للشكل ده. زي ما انتم شايفين شكل روش قوي للملف. اول حاجة ما تنسوش تصلوا على النبي وتعملوا لي لايك واشتراك للقناة عشان تشجعوني اعمل فيديوهات اكتر. هتفتح مايكروسوفت ستور او المتجر بتاع مايكروسوفت، هتدور على فولدر ايكو. تمام. زي ما انتوا شايفين ده شكل البرنامج، انتوا هتحملوه. انا خلاص حملته، فهننقل على الخطوة اللي بعدها. زي ما انتوا شايفين ده شكل البرنامج. اول ما تفتحوه بتختاروا الملف اللي انتوا عايزينه وبتعملوا له دراج هنا او بتحطوه في البرنامج. بتختاروا الشكل اللي انتوا عايزينه، مثلا انا هختار اسود وتدوسوا تشينج ايكون. زي ما انتوا شايفين الملف اهو شكله اتغير. زي ما انتوا شايفين في اشكال تانية اهي. زي ما انتوا شايفين ممكن اختار الشكل ده وادوس تشينج ايكون، يطلع لي اهو الشكل الروش ده. طب لو الاشكال دي ما عجبتكش هتدوس على كاستم، وبعد كده زي ما انتوا شايفين في مثلا ايموجي، ممكن تحط ايموجي وتدوس تشينج ايكون هيظهر لك بالشكل ده. ممكن تختار لون الملف كمان، مثلا ممكن اختار اللون ده واعمل تشينج ايكون. زي ما انتوا شايفين الشكل اتغير. ممكن احط صورة زي ما انتوا شايفين اهو مثلا. زي ما انتوا شايفين ده شكل الملف وانتوا حاطين عليه صورة. طب لو مفيش اي صورة عجبتك وانت عايز تجيب صورة من عندك، هتدوس براوز وتنقي الصورة اللي انت عايزها. زي ما انتوا شايفين انا هنقي الصورة دي، وده هيبقى شكل الملف وانتوا حاطين الصورة. ممكن تعدلوها زي ما انتوا شايفين وتدوس تشينج ايكون اهو ده الشكل بعد ما انت اخترت الصورة. طب لو انت عايز الملف اساسا ما يكونش شكله عامل زي الملف اساسا وعايز تحطه كصورة، هتدوس على العلامة دي وتختار الصورة اللي انت عايزها، هتبقى بالشكل ده وتدوس على تشينج ايكون وهي اتغيرت. طب لو انا عايز ارجع الملف كشكله الطبيعي زي ما كان، بدوس بكل بساطة على restore default ويرجع زي ما كان. طب لو انا عايز كل الملفات اللي جوه الملف اللي انا بغير شكله يكونوا بنفس شكله، بدوس على apply to all subfolders وبعد كده change icon. وهنا ده نهاية الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش تصلوا على النبي وتعملوا لي لايك واشتراك.